تصور انت نبدو شهر 9 في الصيد لعند شهر 12. نبدو عاد بالسلابة. سلابة نجمعوا الحراير والخيوط متاعنا وانواع من الحراير الحريرة. انواعي في 30 وفي 25، في اللي يفضل 30 وفي اللي يفضل 25. عرفتوا؟ لكن انا نفضل 30. ونبدو عاد سلاب السمانة والسلاب اليمامة سلاب الحمامة. عرفت؟ انواع السلاب في اللي يبدا من 3 اشواط وفي 4 اشواط، وعلى حسب السلب الحجم بتاعه. كل طير بالحجم بتاعه السلب. عرفت؟ وانواع كل نوع من هني كيف هذا سلب اليمامه. اهو سلب اليمامه يبدا كل مجموعه بعد في كم ضفيره. يعني وطبعا العمليه شنو مطبوعه في الراس هي كل الطير بالحجم بتاعه. عندك هذا سلب الحمامه 4 اشواط 18 عين، في اللي فضله 20. طبعا هذا هي سلب السمانه. طبعا كل ما يقل العيون بتاعها كل ما يقد خفيف عليها. عرفتوا؟ وما يسبب لها اعاقه في الطيران وحاجك. ونبدا طبعا يا سلومه في العيون نبدا في التكتينه. ايوه تكتينه العين هذه الخيط هذا. عرفت؟ بعدين نبدا في برم العين. برم العين، وطبعا العين عندها احجام، في اللي يفضل الطويله وفي اللي يفضل، وتقعد العين وسط، تقيس طويله ما تقيسش قصيره. وهذين انواع الخيوط طبعا كل واحد يفضل الخيوط. اول ما نبدا في الخيط هذا القاعده، هذا القاعده متاع السلب. هذا الخيط الوسطي اللي تبني عليه السلب. اول ما نحط الخيط على القاعده نربطوه، في اللي يدير 4 خيوط وفي اللي مرات مش داعي تدير خيطين، يقد الخيط مناسب. عرفتوا؟ وتبدا في الضفيره كل بعد فتره من كم ظفرات هكايا تحط عين. عرفت؟ وكل سلب بالحجم بتاعه طبعا، كل سلب والحجم بتاعه. خرطانه جنب اليمين